واش جماعة، معكم لامين، مرحبا بكم في هذا la vidéo الجديدة. كما راكم تشوفوا معايا كاع les goûts تاع ياغو à part زوج. راح نديرو tier list تاع les goûts نتاع ياغو. Voilà، هذا الفيديو ماشي sponsorisé par ياغو، راني دايرها plaisir برك. تحية خاصة وكبيره جدا لهذا ال username هدايا اللي كنا live في انستغرام و suggéra ليه هذا الفيديو، يعني idée شابه بزاف، tier list تاع les goûts تاع ياغو يا جدك. واذا حبيتوا تجوينيونا رانا في انستغرام تاع اللوني كل يوم live، ال live في انستغرام هذا كل يوم، link in description. OK، لبسوا السنتوره تاعكم، abonne-toi و active la cloche parce que ديك العفسة تعاوني بزاف ودعمني بزاف. Merci beaucoup beaucoup، رانا قريب 150 الف abonnés، c'est incroyable. وهيا نبداو direct في la vidéo. لهنا عندنا القرعة تاع الماء، bien sûr نعمرو فيها كاس ماء. الخدمة تاع هذا الكاس ماء هذا هو après chaque goût ندوقو هكذايا نعاود نحيه بهذا الماء باش ندوق ال goût اللي موراه باش ما يفسدش عليا التجربة. ياغو هو normalement مانيش غلط فيه 7 les goûts، بصح يخصو زوج، يخصو petit déjeuner هذاك وفيه fraises céréales و goût واحد اخر اللي هو fruits des bois، mais هذوك زوج خربت عليهم شراقه كاع ما لقيتهمش، dommage. Sinon كاين هاوليك goût pêche وعندنا fraise تانيك، banane، نواة الكوكو و grenadine رمان يا جدك. Bon، هذه راهي قرعه كبيرة خاطر ما لقيتش قرعه صغيرة pêche، كان لازم نجيب قرعه كبيرة. انا انسان يكره ال banane، ما تقدرش t'imaginer شحال نكره ال banane يا جدك. الله غالب، تسمى انا هذه التجربة هذه مش راح تكون vraiment كيما الناس. تسمى نبداو باش نحو على الطريق direct. هذا ياغو banane، ندوقو نرانكيه وخلينا منه يا جدك. Banane انا بسم الله. يا جدك، جدك ريحه ال banane، بسم الله. ها يا جدك ماشي كاع كيما كنت متوقع يا جدك. كنت متوقع goût تاع banane يضربك يخبطك يهبلك، بصح this is not bad، this is not bad. بكل صراحة بديت هذا الفيديو هذه معول على goût banane هذاك، كنت راح نكلاسيه F direct، F في الليستا، ماكش رايح même pas نحلبو زعما نحطو في الوسط ولا F direct. بصح دوق الجرمه هذيك c'est pas mal، c'est pas mon goût préféré. ماشي راح نزيد نشربو مور هذا الفيديو parce que نكره ال banane، بصح C tier، goût banane C tier. والله ما توقعت عباك plot twist يا داك ال plot twist. شو نحو ال goût. Bon، مادام هذا ياغو هو الكبير نخلوه هو الاخر باش نعمرو في الكاس، نشرب من قرعه كبيرة جياحه. نروحو ل goût fraise. Goût fraise c'est la nostalgie يا جدك. Goût fraise هو اللي كبرت به، كنت نشرب بزاف بزاف goût fraise، surtout la période 2017 2018 كنت نشري دوك تاع نص لتر ونكملها. Goût fraise باينة راح يكون حاجة قوة déjà بلا من الاخر. ديك النعمة يا جدك، ديك النعمة goût fraise. كاينه surprise في la fin تاع la vidéo وين نكري les goûts من عندي بهادوما، نكومبينيهم ونشوفوا كاش يخرجوا، نكلاسيوهم، نكري كاش trois goûts هكذاك ونشوفوا واش درنا. ياغو fraise S tier شريكي، ما تمسخرش بيا، S S S، ما تهضرش كاع معايا direct. عندنا ال goût جديد اللي هو goût رمان، هذا goût جديد تاع ياغو اللي بنين بزاف، يعجبني tellement بنين راني نشريه بزاف هاد الايامات، بصح مانيش sûr ولا راهو في ال niveau تاع ال fraise ولا لا لا. Donc دوك نعاودو نشوفو. الله amazing شريكي، amazing goût رمان شريكي، نريكومونديه à 100%. ما تحكيليش شو من الاخر. Est-ce que نحطو S tier يا جدك، imagine goût رمان مع ال goût fraise يتحط. ياه goût رمان S tier شريكي. نواة الكوكو، la plupart فيكم على بالكم بلي هذا هو ال goût préféré كاع تاعي في الياغو، نشري قرع قد هكذا انا في ال goût تاع noix de coco ليا وحدي يا جدك، parce que نواة الكوكو شريكي c'est un symbole من les symboles تاع la chaîne هذيا. On va déguster ونشوفوا وين نحطوه في la liste. نواة الكوكو بلا ما نحضر باينة الزح. يا الله يا الله يا الله يا الله شريكي، goût ياغو goût ياغو تلفها لي noix de coco يا جدك. نواة الكوكو شريكي فوق ال S tier، شت S tier نحطها من الفوق، من الفوق خير منهم كاع، خير منهم كاع سواء احببت ام كرهت شريكي. دوكا شربت كاع الماء باش نسيو ال goût ياغو، مازال نقول goût ياغو على بالك علاش؟ parce que كي نقول goût ندور القرعة نقرا كلمة ياغو هكذا. يا ghosts يا دوك نمد لكم شوية نواة الكوكو، خلاص فهمت حبيتو noix de coco. كي نكمل الفيديو سهل ندور نقرا كلمة ياغو هنايا على بالها تلفلي. Goût pêche، goût خوخ، كنشوفو goût خوخ واش درنا. نعمر شوية برك باش ما يفسدش الكاس، باش نخدموا به les goûts تاع la fin. Goût pêche بنين بنين، بصح ماشي هو اللي راح يكون premier choix تاعي كي ندخل زعما ال supérette نشري ياغو ولا شغل. يبانوا لي هاد الثلاثة مع الاول ويبان معاهم هكذايا الخوخ هذا ما درنا والو، راك شايف بان ما نشوفش كاع فيه. خوخ B tier، كنت حاب نحطو A tier بصح ما باليش ناقصاتو عفسه، شغل ما تحس arrière-goût هكذايا صامت شوية malgré بنين، بصح B tier الخوخ. دوكا ندخلو في الاختراعات. ال goût الاول اللي حبيت نسييه هو les deux goûts، سمحوا لي trois goûts préférés تاعي، لو كان كومبينيهم واش يكونوا؟ Noix de coco، رمان و fraise. شوية noix de coco، شوية fraise، وشوية رمان. يا جدك وشنو هذا؟ دوك يخرجوا لي فتيات القوة هنايا، Powerpuff Girls، راك شايف. تخصني مغرفة باش نحرك sinon ما يتخلطوش les goûts هكذايا. سوف اعود، تبع هاد ال transition. هاي لك مغرفة، راه جبت مغرفة وجيت. اباكم جماعة للدوك مازالني حاير goût banane كيفاش ما هربش قلبي منه يا جدك. كي دقتو انا كنت معول هذيك تاع بلاخ، parce que اي حاجة يكون فيها ريحة ال banane هكذا ما نحملهاش، بصح في الياغو it was not bad، it was not bad كاع. Déjà كي حطيتو C tier راهو مليح بزاف. Okay على بركة الله. ال goût الاول goût رمان fraise noix de coco. فيه texture شابة، فيه texture مليحة بزاف، بصح ال goût كشغل طميت les trois meilleurs goûts كاع ما داروش goût شباب بزاف. Goût هدايا A tier خو، A B tier اسيدي مع الخوخ. ال goût ال deuxième اللي حبيت نسياه هو نخلطو noix de coco مع ال banane. Noix de coco قعد فيها غير شوية، تسمى نعمرو لها شوية banane ونخلطوها ونشوفوا واش دير. انا قلت لكم احنا نخترع كاش عفسه دوكا يطرطق عليا هادشي ولا يجوا فتيات القوة ولا كاش ما عفسه هكذاك. نخلط الحريق نحرك الخليطه جيدا ونتذوق. لا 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 لا، خطأ. يعني خطأ. D tier ماشي F ماشي E، ماشي vraiment tier الهابط كاع، بصح خطأ مطبعي يا جدك. لا ما عجبنيش. D. Deuxième goût نسيو ال fraise مع ال pêche مع الخوخ ونشوفوا qu'est-ce que ça donne. Okay. ها عنده arrière-goût شباب. يا A tier، A tier خير من الخوخ. خلط له شوية fraise ولا خلوي. A tier definitely A tier، nice. اما نقول الاخر اللي بيت نسيه هو هذا، راه فيه déjà noix de coco fraise و grenadine. نزيد نخلط له شوية خوخ وشوية banane، نديرو بين 5 les goûts على ضربه ونشوفو qu'est-ce que ça donne. يا جدك ما هذا خليط هذايا راح يهلكني يا جدك. يا جدك وشنو هذا؟ خليط من كل شيء. يا C tier، yeah definitely C tier. Voilà voilà جماعة، اللي كان يتساءل les goûts تاع الياغو شكون اللي بنين شكون اللي عيان شكون اللي normal، هاد الفيديو تريبوندي لك. À part على ال banane parce que ما نحبوش عباها حطيتو مكلاسي شوية لقيا، déjà خلعني كي جا انتيك، تسمى لي يحبوا ال banane يجيكم بزاف fort هذا، انا ريحته اللي ما حملتهاش. يا voilà هذه هي la vidéo جماعة، زيدوا سوجيريو لي des tier lists نديرهم ولا كاش des produits نسييهم كيما في هاد la vidéo، parce que استمتعت بزاف كي خدمت la vidéo هذه، و j'espère تكونوا نتوما تانيك استمتعتوا كي شفتوها. تحب تدعمني abonne-toi و active la cloche، هذيك العفسة تعاوني بزاف بزاف بزاف، و merci beaucoup على الدعم المتواصل هاد الايامات، شكرا جزيلا. 5000 j'aime في هاد la vidéo، نديرو tier list واحدة اخرى ما كاينش produit algérien هكذا، انتم سوجيريوه في ال comments. Abonne-toi عند اللوني في انستغرام live كل يوم في الليل شريكي، capable دوكا تشوف الفيديو ديالنا راني live في انستغرام، جوز شريكي جوز، ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. هذا ما كان، سلام.